يا مساء الورد. اليوم بإذن الله تعالى بسوي معاكم كيكة السويس رول، وحشيتها بالمربى. تقدروا تحشوها بالنوتيلا، بالكريمة، بأي نوع مربى أنتوا تفضلونه. نشوف طريقتها مع بعض. أول خطوة عندي الفرن، بدأت أشغله عشان قبل ما أبدأ بالوصفة. بعد كده عندي الصينية اللي بخبز فيها، دهنتها بالزبدة ورشيت عليها رشة خفيفة من الدقيق، وحطيت عليها ورق الزبدة علشان تساعدني في عملية إن أنا أشيلها بأريحية. عندي الزبدة ذوبتها وتركتها تبرد بدرجة حرارة المطبخ. جميع المكونات تكون بدرجة حرارة المطبخ. نبدأ نسوي الكيك. عندي هنا البيض، حطيت 10 حبات من البيض ونزلت عليهم السكر. جميع المقادير بحطها على الوصفة. السكر والفانيليا حوالي ملعقة كبيرة من الفانيليا، وعندي هنا النشا، وعندي الحليب البودرة. بعد كذا كمان بنزل عليها الدقيق ضروري يكون عندي منخول، ورشة خفيفة من الملح. وحطيت هنا طرف الملعقة الصغيرة بيكنج باودر، حاجة بسيطة بس. وعندي هنا محسن الكيك. كل المكونات أحطها وعلى الخلاط على طول، أول شيء على درجة خفيفة، وبعدين أزيد السرعة لغاية ما تصير عندي كريمية. البيض عندي بعد ما صار كريمي مثل ما انتم شايفين وأبيض، نزل عليه الحليب المركز المحلى كله بالكامل، نزل على الخليط، واخلط المكونات على درجة تكون متوسطة. وبعد كده أنزل عليها الزبدة اللي ذوبتها، وحطها كمان بالتدريج، وأتأكد إن جميع المكونات اختلطت وكلها تكون اختفت. عندي بالسباتولا أبدأ أحرك المكونات، بس أتأكد إن كل المكونات اختلطت واختفت وما بقى شيء في قاع الصينية. نزلت خليط الكيك بالكامل وابدأ أرج عندي الصينية. أتأكد إن الخليط توزع عندي بالتساوي في جميع الاتجاهات. بعد كده دخل الفرن على درجة حرارة 180 لمدة 20 دقيقة من تحت فقط، وبعد 20 دقيقة أشيك عليها وأتأكد إذا شفتها استوت، أشغل عليها من فوق وأحركها بشكل مستمر علشان ما تحترق معنا، وتكون معنا الكيك كذا جاهزة. هنا عندي بعد ما نزلتها من الفرن، شايفين كيف شكلها، أتركها على جنب لمدة 10 دقائق بس تبرد معنا. جهزت عندي القصدير اللي بحط فيها الكيكة، وبعد ما تركتها 5 دقائق أقلب عندي الكيك وأشيل منها ورق الزبدة. أنا اخترت هنا عندي الحشوة مربى الفراولة، تقدروا تختارون نوع الحشوة اللي انتوا تفضلوها. أحطها على الكيك مثل ما انتوا شايفين، وامسحها بالكامل عليها. الحين نبدأ بعملية لف السويس رول. ضروري أن طرف الكيك أخليها لاصقة في الجدار، لأن الجدار هو اللي راح يساعدني في عملية اللف. وأبدأ ألفها مضبوط. إذا حسيتها ما تماسكت أفتحها وأرجع أقفلها مرة ثانية، وأسحب القصدير إلى غاية ما أوصل لطرف الكيكة، وبكذا نكون الكيك خلاص لفيناها وقفلناها مضبوط. بعد ما لفيتها أشد عليها مضبوط وأقفل الأطراف، وخلاص بكذا تكون سويس رول عندي جاهزة. طبعا هي لسه دافية وحارة فما أقدر أفتحها نهائيا. أحطها في الفريزر لمدة 5 دقائق إلى 10 دقائق كحد أقصى، ترتاح وتتماسك، وبعدين أبدأ أقصقصها. بعد ما ارتاحت وتماسكت أبدأ أقطعها بالحجم اللي أنا أفضله، وقدمتها وهني وعافية.